اللهم يا من يعلم ما في ضمائر الصامتين ويعلم ويملك حوائج السائلين، نسألك أن تستجيب دعاءنا وأن تقضي حوائجنا وأن تغفر لنا ذنوبنا. نسألك أن لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح في الدين أو في الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تبارك لنا فيما بقي من شهرنا. اللهم بارك لنا فيما بقي من شهرنا، واختم لنا بعفوك وغفرانك وقبولك يا رب العالمين، المعول على فضلك ومنتك لا على أعمالنا ولا على جهدنا. أنت الموفق وحدك لا شريك لك، وأنت المعين، لك الحمد ولك الشكر كما تحب وترضى. اللهم وفق واحفظ ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. اللهم اجعل عملهما في صالح الدين والدنيا والعباد والبلاد، ووفقهما لما فيه الخير والنفع والسداد يا رب العالمين. ووفق ولاة أمور المسلمين لما فيه خير الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، ونعوذ بمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك.